بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الأعيان المحترمون، فضلاء النابهون، الأجلاء المفكرون، الحضور الكريم أجمع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منذ مئات من السنين مرت على الدرس الحوزوي في النجف الأشرف بجميع فنونه وعلومه، من الفقه والأصول واللغة والتفسير والنحو والشعر، وقد أبدى أبطال العلم والفقاهة والتفسير قدرة فائقة في الحفاظ على العلم واكتشاف النظريات العلمية والحفاظ على لبنة الإسلام. ومن جملة الاهتمام كان الاهتمام بالثقل الأكبر، وهو وديعة النبي المصطفى صلى الله عليه وآله في هذه الأمة، كما لا يخفى على الذي يسبر التاريخ إذ خلف فينا ثقلين: القرآن الكريم والعترة الطاهرة. وكان الاهتمام بهذا الذكر الأكبر حفظاً وتدريساً وعلوماً مختلفة، حتى أحصى بعض أجلة العصر من المختصين في ذلك أكثر من 3000 مخطوطة تعنى بشؤون القرآن الكريم. وقد ورد الحث على أن القراءة في المصحف أفضل من القراءة على ظهر القلب، مما شجع ذلك على كتابة المصحف الشريف على كرور الأزمنة وصروف السنين. وقد حوت الخزائن المعروفة والمخطوطة على مئات من النسخ الخاصة والفريدة للقرآن الكريم، حتى أن بعض الخزائن تفتخر أنها تحتوي على أقدم مخطوطة لكتاب الله العزيز. وقد ظهرت خلال ذلك مجموعة من الأسماء اللامعة في خط المصحف الشريف، ونحن لسنا بصدد تعداد ذلك، ولكن نقول هذا الفن قد أخذ جانباً مهماً من حياة المسلمين. وقد تميزت بعض النسخ القرآنية بقيمتها المعنوية كلما كانت ضاربة في عمق التاريخ. لذلك نرى الكثير ممن تصدى لكتابة المصحف الشريف نرى الكثير ممن تصدى لكتابة المصحف الشريف وهم يتنافسون على ذلك لما فيه من فوائد جمة. وقبل أكثر من 17 عاماً طرحت فكرة على كتابة مصحف شريف أيضاً على أيدي أحد الأخوة من الخطاطين المهرة، وقد نال الطلب بعد أن عرض على مقام المرجعية الدينية العليا، نال الطلب أن هذا العمل عمل مبارك. ثم بعد ذلك، وأن الأمور مرهونة بأوقاتها، حدثت بعض الأمور التي عاقت هذه الخطوة، إلى أن سهل الله تبارك وتعالى قبل 5 سنين تصدى أحد الأخوة الأفاضل لكتابة المصحف، وهو الأخ الخطاط الأستاذ عبد الحسين الركابي سلمه الله تعالى، وقد قضى وقتاً مع هذه النسخة الخطية قرابة 5 سنين. ثم بعد ذلك شكلت لجان مختصة، سواء كان في مراجعة الخط، متابعة رسم القرآن، متابعة الزخارف. ثم هذه اللجان نقلت
مكتبها إلى المطبعة ومتابعة ورقة ورقة بالمشاورة مع الأخوة في مطبعات الكفيل، حتى انبرت عندنا فكرة، وإن شاء الله في هذا اليوم يوم ولادة الإمام الرضا سلام الله عليه أن نؤسس إلى مطبعة خاصة فقط في قضية المصحف المبارك، مصحف النجف الأشرف. وستقوم هذه المطبعة على طباعة جميع أحجام المصحف الشريف، وكذلك تنويع ما يمكن أن يستفاد منه في طرح هذه النسخ في متناول الأخوة المؤمنين. واقعا أقدم شكري الخاص بدءا بمقام المرجعية الدينية العليا المتمثلة بسيدنا السيستاني أدام الله ظله الوارث، وبنجله الأغر سماحة سيدنا الرضا دامت بركاته، لما بذل من جهد ومتابعة وحث على الإسراع بإنجاز هذا العمل. كذلك الأخوة الأعزاء أخص منهم بالذكر فضيلة الحجة الشيخ عبد الرضا الهندي سلمه الله، وفضيلة السيد البكاء، وفضيلة السيد جواد الوريفي سلمه الله، وكل الفريق العامل. والعمل قطعا لا ينهض به شخص واحد، وإنما فريق، وكان الفريق منسجما، وكان فريقا يسعى دائما إلى بذل المزيد، حتى أن بعض الأوراق كانت تراجع أكثر من 7 إلى 10 مرات، وكل هؤلاء يراجعونهم من أهل الفن رعاية لضبط هذا الكتاب العزيز مصحف النجف الأشرف. طبعا هناك مصاحف كثيرة نسبت إلى المدينة، مصحف واحد عند المسلمين هو هذا المصحف الذي بين أيدينا، والذي يقرأه جميع المسلمين في كل أنحاء العالم، لكن الإضافة تبعا للمدينة للمناسبة، فهناك مصحف المدينة المنورة تبركا بوجود النبي صلى الله عليه وآله، وهذا أيضا مصحف مشهور وموجود، ومصحف أعتقد أيضا في تونس، ومصحف في القاهرة. والآن أضيف هذا المصحف المبارك مصحف النجف الأشرف، لما ذكرنا في البدء من ميزة النجف الأشرف واهتمامها كعاصمة فكرية. وبعد سنة إن شاء الله تعالى نحتفل بمرور 1000 عام على هذه المدينة العلمية والحاضرة المرموقة على مدار التاريخ، سائلين الله تبارك وتعالى أن يحظى هذا العمل بالقبول من إمام زماننا الثقل الآخر، وهو الإمام المهدي صلوات الله وسلامه عليه، ومن الذوات المحترمة ممن يهمنا أن نسمع آرائهم، سائلين الله تعالى التوفيق للجميع. وأشكر للأخوة جميعا الحضور المميز والكبير في هذا اليوم الذي جعلناه تيمنا. طبعا الفكرة كانت أن يكون في ليلة 17 من شهر رمضان المنصرم، لكن الظروف التي حلت بالمنطقة جعلتنا نؤجل ذلك، والحمد لله مناسبة بدر إذا لم تكن ولا ليالي القدر لم نوفق، اليوم وفقنا في ولادة الإمام الرضا سلام الله عليه، سائلين الله تعالى أن يرفع هذه الغمة عن هذه الأمة، وأن يطيل في أعمار علماءنا الأفاضل الأكارم، ويوفق المشتغلين دائما للعلم والعمل، وأن يحفظ بلادنا من كل سوء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.